لا تسب، ما هالكلمة، لا تسب. هلا ساعة عم تقول لي ابني واعي ما ابني واعي ما بدري شو. لا تسب، لا تسب، عم نصور، ما بدي اعمل كده. رطنا بروح الشرطة بيخرب بيت. ما الله يخرب. لك شو حرام. سلام، معكم جواني ورامي. أصدقائي، أهلا فيكم بفيديو جديد. طبعا اليوم الفيديو مختلف، اليوم الفيديو وحياة ربي كثير قوي. اليوم معي أبو عزام، أبو الطفل الصغير، الشاب الفنان إن شاء الله بالأيام، عزام الله يخلي له إياه. الله يسلمك. تمام، أبو عزام صار لي يومين عم بقنعه لأعمل مقلب بعزام، لانه المقلب خطير، يعني الساعة 12 بالليل بدنا نترك عزام منطقة حاليا مقطوعة. الساعة 12:30 بالليل، تخيلوا. تمام، عزام كل سبت وكل أحد بيكون عنده دروس عند أستاذ موسيقي، تمام، هون جنب البيت، وبخلص بهذا الوقت انه بسجلوا له اغاني. الله يخليه، الواد عم بتعب من صغره، والله يحمي ابوه عم الله بتعب معه يسلمك يعني حبيبي. عن جد. المهم حبايبي، هلا رايحين ناخذ عزام من عند الاستوديو، تمام، وبتشوفوا شو راح اعمل فيه. بتعرفوا بحب احكي اول فيديو. حطوا لايكات كلياتكم، شكرا لدعمكم، واشتركوا بقناه ابو عزام وعزام، رابط قناته تحت الوصف، الكل يروح يشترك فيهم. شوفوا الجو بالليل هون كثير حلو، يا الله على الكليب. شوف عينه، يا والله رعبني بربي، عن جد ارتعبت ابو عزام، والله ارتعبت. اخي هون هيك المنطقة منطقة خطيرة. ليش؟ يا يعني انا ليش صار لي يومين عم بقول لك ما بدي اعمل هذا المقلب بعزام؟ لانه الوضع بشع. بس والله خايف يصير عليه شيء. لا لا، ان مو شاء الله ما مشكلة، بصير. خليكم معنا حبايبي. هلا يا جماعة وصلنا لعند عزومي. عزام، اسمع، رح اسرح عن اللي فيه قدامه. إيه. عزومة الحلو، شو باخر تعبت؟ كل هلا صار لي ساعة قاعد عم استناكم. عزومة الحلو. عليك. عم دق لكم كنت معهم. منور حبيبي. حبيبي، شو مصورين؟ عم اصور نهاية ال vlog، وهي نهاية ال vlog. اجانا الفنان عزام. عملت vlog. شلون دروسك اليوم؟ عملت انا vlog. هلا هلا شفت ابوك هون. ليه؟ تعبان؟ درونا. والله بعيد له، ما عاد نوصل. بعيدة. بعيدة. عزامو. ايوه. تذكر غنيت لو فكرت ونسيتك؟ بتذكر لك. تعال نغنيها سوا. يلا. يلا تبلش، شو بلش يا عزام، بلش من عندك. لو فكرت ونسيتك، لو قلت ما حبيتك، المناح بهاي الناس ما بيها من حنيتك، ما بيها من حنيتك. تخيل حياتي بدونك، اكره القلب شلونك، سر الحياة مو بالماي، لا سر حياة عيونك، سر حياة عيونك. ويلي بس. كفو. طبعا عزام طلعان من درس الموسيقى، ملاحظين صوته مبحوح، بس كفو كفو، برافو. ديبالتشيتشانو. عزام، جيب لي ال power تبع الموبايل من ورا بالشنطة، من ورا، من ورا. ال power بالباجاج بالشنطة. بالباكاج بالشنطة، جيب لي الشنطة كلها من ورا. جيب الشنطة زين. انزين، جيب لي اياها، انزين انزين. سكر. تم الدعس. حبايبي ليكوا الساعة 1، الساعة 1 بالليل. يا انا خايف. انا خايف بس لا يطلع له كلاب او يطلع له شيء. انت روح 15 دقائق بندور بنرجع، تمام؟ طبعا المقلب بدون محمود ما بيسوى. يجوا من هذا الشارع. لازم صح. الف وارجع. ثواني. اشوفه. ثواني ثواني. بدهم يعملوا مقلب فيها. يعملوا مقلب فيه. على مين؟ حبيبي محمود موجود. على مين؟ حبايبي حاليا صرنا 7 دقايق عايفين عزام. انا متحمس كثير بس بنفس الوقت مرعوب عليه، ابوه صرعني. نرجع نرجع. لا عرق عرق حبايبي، عرقان الله وكيلكم. يا جماعة عن جد الساعة 1:10 صارت كلها كلاب. وبتركيا يعني تركيا بتعرف يعني كله بيمرق شربان. عادي يا زلمه، ابنك ابن عزام هذا ابن هلا انا ابن البطل. إيه هلا انا بصراحه ليش تاركن هيك يندعكم؟ يعني انا ما عندي مشكلة، يطلعوا بالعكس رجال. لو ما بعرفه رجال. اساسا قبضاي وقد حاله ما كنت امنت. صح. فخلص اتركه. كفو عزام، انك وحش بعرضي. والله حبايبي كل شيء وصل معي لهون يحط like. يلا لكم. والله يلا. ابو الجوج بيستاهل like حبيبي. حبيبي دخيل قلبك انا. حطوا like واربع كومنتات وحمسوني اكثر، وكفوا على دعم اخر فيديو. حاليا قد صرنا؟ صرنا 12 دقيقة. لسه يا جماعة بدنا نحضر مقلب أنا وجوج، أبو الجوج بشخص، بس ما بدي أذكر اسمه. لأنه بعده بدي أشوف الفيديو بدي يعرف. بس هلا هيك نحن مجرد ما عم نقول بشخص الكل بدهم يتحسبوا. اكيد. بس خليهم خليهم. شفتوا اخر مقلب عملته ببيسان انا ومحمود بكي بالمشفى؟ الرابط تحت بالوصف، روحوا شوفوه، بجنن والله بجنن. بس حرام والله بكاها كثير. يا والله انا زعلت عليها. يعني هلا انت ما تركته، احتمال يعني احتمال يرو لحاله مشي، بس انا هذا اللي بخاف منه، لانه عزام واعي وبيعرف البيت وبيحكي تركي، بس بيطلع سكرانين، بيطلع كلاب، انا هذا اللي مخوفني، فخايف يكون قوى قلبه. ما بدي اخوفك بس بلشت اخاف والله، بخاف يقوى قلبه ويفكر انه يرو مشي. انا بلشت اخاف. طيب يلا نروح نجيبه، نروح نجيبه. انا عن جد بلشت اخاف عليه، لانه صرنا حاليا ربع ساعة. غريبة يا زلمة. بس الشيء الغريب اكثر انه موبايله متأكد انه فيه شحن؟ انه ما دق لك. انا توقعت يدق لك اقل شيء. عزومي تعال تعال، انت لازم تخبر امك على فكرة، ها؟ يكون ابوك يخبر امك. خبرة؟ معك جوال؟ ايه معي. طيب. خلص كش اجوا اجوا اجوا. ولا اي والله اي والله زين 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 زين. عزام. عزام. طلع طلع انا ايوه. تعال دق له دق له. صور من الموبايل طالع. عزام. لا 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 طفيته. طيب لك عود يا حمار. عم يتصل علي بعده بعده. تعال بعده؟ عليكم. بعد بعد بعد. عزام وين راح؟ حبايبي وين راح؟ اخي اسبوعين يا خاي. مشغول. قاعد مو بالسيارة عم تعمل فيه مقلب. انا خايفان بس يكون قلب. مين؟ جواني ما بيخوننا وبيقول له. تصور يقول له يسوي فينا المقلب؟ يا كل لعبة تتحمل. لا تسب لا تسب اسمع الكاميرا. لا تسب هبطة. صار ساعة عم تقول لي ابني واعي ما ابني واعي ما بدري شو. لا تسب واعي. لا تسب، عم نصور ما بدي اعمل كات. لك لا يورطنا، بروح على الشرطة بيخرب بيتنا. ما بروح على الشرطة، دق له دق له. انا راح ادور عليه هون. وقف. مشغول. مشغول؟ مشغول. يا الله يلا خير خير ان شاء الله. عزام. ليك الشباب يا زلمة تفرج، لا يقوم حدا مارر شايله. ما هو ابو شريك والله العظيم لو في عندي وقت لرحت سرقت له السيارة كمان. بس لا كان مفتاح بايده كان لما نزل. ايه ليكو ليكو شفت وينه؟ تعال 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 نتخبى، تعال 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 ورا الحاوي ورا الحاوي. شفت وين؟ شفت شفته؟ صور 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 صور. عزام تعال يا زلمة، وين رايح؟ يا لو هون بسمعنا. يا زلمة؟ صار لك ساعة عم تقول لي ابني واعي يا زلمة، شو وين وينه؟ والله العظيم لك يا ابو الجوج انا هذا اللي خيفان، هو خيفان لانه حبايبي ما بنعرف وين عزام، ما بنعرف وين عزام الصراحة. شي براعي. مشغول مشغول جاد مشغول والله يا اخي اسمع. طول بالك ان شاء الله عم بصير شيء. انا عم صور كل شيء عشان اذا صار شيء للشرطة يشوفوا عم صور مقلب. تمام؟ رن رني وفصل لي. يلا ما واحدة اخذه، واحدة اخذه. يا زلمة. يا زلمة قلنا لك بلا هذا المقلب الساعة وحدة. لا يا زلمة قلنا لك بلا هذا المقلب. جيب لك طول بقى تلبكني يا زلمة. شو بعده كثير؟ ليكن راحوا. ثواني ثواني، تعال سوي، بدي اسوي شغله خبيثة كثير ما لنا متفقين عليها. يلا ثواني، تعال تعال شو، تعال معي انت، خليك هون خليك هون، بدي اسوي شغله خبيثة بس. خليك خليك هلا بس ارجع بحكي لك. تعال تعال تعال، انت راقبنا الوضع، اذا اجى حدا يسوي صوت اي شيء. تعال. بسرعة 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 بسرعة. تعرف ايش بدي اسوي؟ طب عملك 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 ثواني. شيل لا شيل شيل شيل. بدي اخرب امك. ثواني شيل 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 عشان ما يفتح السيارة ويروح من الكاميرا، الكاميرا مو محطوطة هون. ايه ثواني ثواني. تمام تمام. ثواني. شلتها؟ ايه شلتها شلتها. يلا امسك امسك امسك. نشوف. اعطينا متي. اقول لك اقول لك هذيك المرة كان في واحد من تعال تعال تعال. اي والله اجوا، والله اجوا لهون. ثواني ثواني، تعال اذا انكشف، تعال اذا اجوا لهون والله العظيم خربوا كل شيء. تعال وين رايح؟ والله العظيم بنكشف المقلب يا زلمة. والله وعزام تعال تعال بعد شوي هدي هون. تعال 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 عزام. تعال تعال ما في حد. لا راح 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 ركض على السيارة. تعال تعال عود عود. هذا يا سيدي تعال لك، ايش بدك خليهم، ايش بدهم يسوي؟ يسووا لحالهم يستغلوا. هذيك المرة كان في واحد بيشرب لف. شو؟ لف. ليش؟ تعرف ليش؟ لأنه كان بده يلف. في واحد شرب مي، بتعرف ليش؟ ليش؟ لأنه عطشان. احكي لك نكتة؟ احكي لي نكتة. احكي لك اسوء نكتة في العالم؟ شو؟ خلصت. وز الارض اسكت خلاص. ابوك زعلان عليك وانت قاعد بتبكي؟ قاعد بتضحك؟ ابكي؟ اسمع بتعرف شو بدي اشوف؟ اسمع بدك تشوفه؟ بدي اعرف شو عم يصير. عمل لي كت هون. كت. ابوك مو موجود. اخ ايدي، ضربت ايدي بالغلط. تستاهل اكل الذئاب. لكن ما عملنا عليك علي والله انت عارف شو المقلب هذا المقلب يا زلمة. لا انت يوتيوبر اجباري، وقف شوي خليه يستنى هون. دق له مرة ثانية مرتين ثلاثة بركي يرد. دق له دق له مرتين ثلاثة بركي يرد. استغفر الله العظيم يا زلمة على هالمسا يا زلمة. خليني طيب قوم نطلع ندور عليه نعمل فتي بالحارة. دق له بركي هو هون حوالينا. لك مشغول مشغول يا زلمة مشغول. اسمع خلينا نطلع من مفرق الورق. سكر سكر. نطلع من مفرق الورق. يعني انا اول شغله عم بعمل عم دق له يا عم دق له على الرقم. بس معلش لازم هذا. ان شاء الله في المفرق من هون ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. الف بورجيك كيف ابنك واعي. بورجيك كيف ابنك واعي يا ابو عزام. طبعا حبايبي ما بنعرف شو قلت لك نساوي. بلا بلا، قلت لك بلا هذا المقلب اليوم. عاد صيح علي يا زلمة، انت شو انت حاج انت صيح أبوه. عليك يا زلمة؟ يا عمى هو ابوه حبايبك، انت عم تتابعه كل الفيديو من اول لاخر، هو ابوه بيقول لي ليش هيك عملت؟ انت قلت لي okay اعمل هيك، كل ما قلبك هيك اصلا انت. عم بسمع بسمع شوي صوت ولد صغير. والله عم بسمع صوت حدا بالساحة بابا. تا تا شوي تا. هذول الشرطة تجي لهون، هدي شوي هدي شوي. يا حبيبي سيارة ما عاد تدور، اقسم بالله ما عاد تدور. بشرفك؟ والله العظيم. شغلها شو؟ والله العظيم عم شغل يا ليكو حبايب الحظ. يلا اقسم بالله شو صار له؟ استغفر الله العظيم. يا الله. لا عم على الحظ يا عن جد ابو عزام، انا بلشت اخاف بشرفي. ابو عزام، ابو عزام، شوف هالشوفة. داني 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 واوي لو. شو جابوا هذا راسي؟ شو جابوا؟ بدك تتفق معي؟ هدي شوي، هدي شوي يا زلمة. يعني هلا انا على اساس عامل انا وياك مقلب بعزام، بتطلعوا كلكم. هذا اقسم بالله هذا شيء نهار بدي احط عليه لتر بنزين واحرقه. لك احلى شيء بتعرفوا شو؟ السيارة ما عم تدور. اقسم بالله السيارة بطلت تدور. عاشور منور يا زلمة نظراته ما لي دخل انا والله، هذا هو ما لي دخل. لا يا ابو الجوج والله هذا ابنك، هذا ابنك والله. ما فيني اشيله والله، ما فيني اشيله. لا حول ولا قوة الا بالله. اسمعني قال لك شغله، اول شيء بدك تعطيني حق البنزينات، صار لي ساعة بدور لك اياها فرحت لك. اول شيء بدك تروح تصلح لي السيارة اللي ما عم تشتغل والله، عم تشتغل. هلا بسحب لك على البيت. شوي شو هلا بسحب لك على البيت. حبايب بربي ما عم تشتغل السيارة والله العظيم ما عم تشتغل. هلا انا اقسم بالله ما عم تشتغل. روح ليش ما عم تشتغل يا الله؟ بتعرف شو عم تسوي؟ انتم مو رحتوا ثواني، تعال ثواني ثواني ثواني، لك ثواني. شوف انت مو رحت من هون، فتحت الموتور وفرزت لك البطارية. لا يا زلمة والله فتحت. ما عم تشتغل، ما عم تشتغل. ثواني ثواني، مش على كيفكم. بس الله خرج تشتغل. شو عملت؟ امسك امسك امسك. طفينا البطارية. لا شو عملت؟ شغل شو؟ عمل لك انك لا خير خير سلكة بشغل منه. شفت؟ طيب يا رب بس اشتغلت. الله حياك. ياو هلا اجواني بده يهجم صاحبنا وقع فيها، انت كمان رحت فيها. لا لا افصلوا افصلوا موتور السيارة. بمين الملف؟ ما عاد اعرف بمين. اخي بمين الملف؟ ما عاد اعرف. هلا انت بس بدك تعطيني حق البنزينات، انا اعطيتك حق التصليحات، صلحت لك اياه ولا لا؟ هلا انت ما عاد اعرف بمين الملف يا زلمة. لا لا يا ابني، لا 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 الله يوفقك. لا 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 تعرف لازم انا وياك نقعد. عن جد، بس لا لا انا متفق معه من امبارح وقف. متفق معه بس لك ما انا بقول لك لك السيارة. روق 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 روق. حبيبي بدك تسوي شغله، بدك تسوي الخير للاخير. عن جد اروع، عن جد والله العظيم احلى مقلب عن جد. اقسم بالله انا ما عم بعرف هلا انا اللي تمقلبت ولا انت ولا عزام. هو بالاخير مين بيطلع؟ مين بيطلع؟ اتركوا احسن ما اسف اكلك كمان. ثواني، مين بيطلع راس هذا؟ هو انا سويت فيكم. لهون بيكون وصلنا نهاية الفيديو حبايبي. مثل ما شفتوا الفيديو كان كثير قوي وبيستاهل الدعم وبيستاهل يوصل نص مليون like. like. المهم حبايبي حطوا هذا الفيديو like، اشتركوا القناة، وصاحبنا وقع فيها وان شاء الله على طول حبيبي. اهلا عزام وكفو محمود، قنوات الشباب محمد عاشور عم صور دخيل قلبه انا والله بكفو، ومحمود مكي وابو عزامو، وعزامو تحت الوصف تمام. وعزام عزام هو عائلة وحده، وهذا قناة لحالها هي قناة. الكل يروح يدعمهم حبايبي، بدنا اياهم يندعموا لانه والله العظيم عم يتعبوا معي كمان بالافكار، وان شاء الله حنصور كم فيديو كمان مع بعضنا قبل ما اسافر على المانيا. بحبكم كلياتكم، حطوا لايكات، وصلوا هذا الفيديو نص مليون like. like. اشوفكم فيديو جديد.